أهلا بيكم في قناة يويو كروشيه. فيديو النهاردة هنشتغل مع بعض شنطة صغيرة أو بوك باستخدام الخرز مع الكروشيه بخطوات سهلة جدا. موديل رائع وبسيط جدا للمبتدئين. تابعي للنهاية علشان تعرفي كل التفاصيل اللي تخلي شغلك محترف جدا. عدد حبات الخرز اللي استخدمتها 240 حبة لولي، وكمية الخيط اللي استخدمتها 50 جرام. لو في أي سؤال اكتبولي في قسم التعليقات، وطبعا ما تنسوش تقولولي رأيكم في الفيديو ولايك وشير عشان غيركم يستفيد. ويلا بينا نبدأ خطوات العمل. بالنسبة لي الخيط المستخدم هستخدم خيوط أوليفيا سمارت ستار أنتي بيلينج. الخيط ده خيط فتلته متوسطة السمك، وهشتغل بإبرة كروشيه مقاس 3.5 مليمتر، وأنا هنا هستخدم لولي مقاس 8. أول حاجة ببدأ أمسك طرف الخيط، بشتغل عقدة بداية، بعد كده 5 سلاسل، سلسلة 2 3 4 5. بروح عند أول سلسلة أنا بدأت بيها، بدخل فيها في الضلع الأمامي للسلسلة، بسحب الخيط بمنزلقة، بطلع من السلسلة ومن الحلقة اللي على الإبرة. أنا كده تشكل معايا حلقة هشتغل فيها الغرز بتاعتي. أول حاجة برتفع ب3 سلاسل، بحسبهم أول عمود معايا، بلف الخيط على الإبرة وبدخل جوه الحلقة وبسحب الخيط وبشتغل العمود التاني، وفي نفس الحلقة العمود التالت، في نفس الحلقة العمود الرابع، الخامس، السادس، السابع، لحد لما بكمل 12 غرزة عمود. أنا كده كملت 12 غرزة عمود. بعد كده هبدأ أقفل بمنزلقة في السلسلة التالتة من أول 3 سلاسل أنا بدأت بيهم. بدخل كده وبسحب الخيط بمنزلقة. تمام. هنبدأ الدور التاني تزايد في كل الغرز، فببدأ أرتفع ب3 سلاسل، بلف الخيط على الإبرة وبروح لنفس المكان في السلسلة التالتة، بدخل فيها بشتغل عمود بلفة، والغرزة اللي بعدها بدخل فيها وبشتغل 2 غرزة عمود. الغرزة اللي وراها بدخل فيها وبشتغل 2 غرزة عمود، وهكذا كل غرزة بتقابلني بدخل فيها وبشتغل 2 عمود لنهاية الدور. أنا كده كملت وصلت لنهاية الدور التاني، وكده عدد الغرز معايا 24 غرزة، وهبدأ أقفل بمنزلقة في السلسلة التالتة بالشكل ده. هنبدأ دلوقتي الدور التالت، فهبدأ أرتفع ب3 سلاسل، بحسبهم غرزة عمود، بلف الخيط على الإبرة وبروح على الغرزة اللي بعدها، مش بقى في نفس المكان، لا، في غرزة العمود اللي وراها بدخل فيها وبشتغل 2 غرزة عمود في نفس المكان. بعد كده بروح على الغرزة اللي بعدها وبشتغل غرزة عمود واحدة بس. الغرزة اللي وراها بشتغل 2 عمود في نفس المكان. الغرزة اللي بعدها بشتغل غرزة عمود واحدة بس، وهكذا بمشي بطريقة التزايد، غرزة عمود تزايد، عمود تزايد، عمود تزايد، وهكذا لحد نهاية الدور. أنا كده وصلت لنهاية الدور الثالث، وعدد الغرز 36 غرزة عمود، وهبدأ أقفل بمنزلقة في السلسلة الثالثة. بدخل كده وبسحب الخيط بمنزلقة. هنبدأ مع بعض الدور الرابع، والدور الرابع ببدأ أرتفع ب3 سلاسل، بحسبهم غرزة عمود، بروح هنا عند غرزة العمود اللي بعدها بدخل فيها وبشتغل عمود، والغرزة رقم 3 أنا كده اشتغلت 1 2. الغرزة التالتة ببدأ أشتغل فيها تزايد 2 عمود في نفس المكان. تمام. بعد كده بروح على الغرزة اللي بعدها بدخل فيها وبشتغل عمود، الغرزة اللي وراها عمود، والغرزة التالتة
بدخل فيها وبشتغل تزايد 2 عمود في نفس المكان بالشكل ده. يبقى طريقة التزايد بتاعي في الغرزة التالتة عمود عمود تزايد عمود عمود تزايد، وبكرر لنهاية الدور. وصلت لنهاية الدور الرابع. بعد كده هبدأ أقفل بمنزلقة في السلسلة التالتة، وكده عدد الأعمدة في الدور الرابع 48 غرزة عمود. هنبدأ الدور الخامس مع بعض. ببدأ أرتفع ب3 سلاسل، بحسبهم غرزة عمود وبلف الخيط على الإبرة، بروح على الغرزة اللي بعدها بشتغل عمود، يبقى أنا كده عندي 2 عمود والعمود التالت. بعد كده في الغرزة رقم 4 ببدأ أشتغل تزايد 2 عمود في نفس المكان. يبقى التزايد بتاعي في الدور في الغرزة الرابعة. تمام. بروح على الغرزة اللي بعدها بشتغل عمود، ببدأ أعد من بعد التزايد 1 2 3، وفي الغرزة الرابعة ببدأ أشتغل فيها تزايد 2 عمود في نفس المكان. يبقى احنا عندنا الدور الخامس التزايد بيكون في الغرزة رقم 4، وبفضل أكرر لحد نهاية الدور. وصلت لنهاية الدور الخامس، وكده عدد الغرز معايا 60 غرزة عمود، وهبدأ أقفل بمنزلقة في السلسلة التالتة. وهنلاحظ ان كل دور بيزيد 12 غرزة عمود، لان احنا بدأنا في الأساس ب 12 عمود. تمام. هنبدأ الدور السادس مع بعض، فببدأ ارتفع ب3 سلاسل، والدور السادس التزايد بتاعي بيكون في الغرزة رقم 5. فأنا ده كده أول عمود معايا. بروح على الغرزة اللي بعدها بشتغل العمود التاني التالت الرابع، وفي الغرزة رقم 5 بدخل فيها وبشتغل تزايد. ودي هتبقى طريقة التزايد في الدور كله. بروح على الغرزة اللي بعدها بشتغل عمود، يبقى من بعد التزايد هنبدأ نعد 1 2 3 4، وفي الغرزة رقم 5 ببدأ أشتغل فيها تزايد 2 عمود في نفس المكان، وببدأ أكرر الشغل لحد لما بوصل لنهاية الدور. أنا كده خلاص وصلت لنهاية الدور السادس، وعدد الغرز معايا 72 غرزة. تمام. هنبدأ دلوقتي نقص الخيط وهننهي الدور بشكل كويس. ببدأ أجيب إبرة التنظيف، لضمت الخيط في الإبرة وبتجاهل ال3 سلاسل، وبروح على غرزة العمود اللي بعدهم وبدخل تحت الضلعين وبسحب الخيط بتاعي بالشكل ده، وبروح عند الغرزة الأخيرة بدخل فيها من الوسط وباخد كمان اللفة اللي تحت، فبتشكل معايا سلسلة بالشكل ده. تمام كده أنا نهيت الشغل بتاعي. ببدأ من ظهر الشغل أنظف الخيط الزيادة وداريه تحت الغرز. أنا كده وصلت لقطر الدايرة اللي أنا محتاجاها، وده المقاس نفس المقاس بتاع الفريم بالشكل ده كده، نفس المقاس بالظبط. بالنسبة للمقاس بالمتر 13 سنتي. الخطوة اللي بعد كده بستخدم إبرة التنظيف، وببدأ الخرز بتاعي ببدأ أدخله هنبدأ دلوقتي ندخل في أي غرزة من الغرز الموجودة معانا. فهبدأ أدخل كده مثلا. تمام. وهبدأ أسحب الخيط، هرتفع ب3 سلاسل 1 2 3. بعد كده بلف الخيط على الإبرة وهروح أشتغل غرزة عمود جواه خرز أو حباية لولي. فبلف الخيط على الإبرة وبروح على الغرزة اللي بعدها وبدخل فيها بالشكل ده. بعد كده بجيب حباية لولي وبسحب الخيط وبطلع وبمرر اللولي بتاعي من قدام بالشكل ده كده.
تمام. بعد كده بشتغل الغرزة بتاعتي عادي خالص، بطلع من حلقتين في حلقتين. تمام. بلف الخيط على الإبرة وبروح على الغرزة اللي بعدها، بشتغل غرزة عمود عادي. الغرزة اللي وراها بلف الخيط على الإبرة وبدخل في الغرزة، بجيب حباية لولي بالشكل ده وبسحب الخيط وبطلع، وحباية اللولي بمررها من قدام، وبعد كده بشتغل الغرزة بتاعتي عادي، بطلع من حلقتين في حلقتين وببدأ أكرر الشغل. بروح على الغرزة اللي بعدها، بشتغل غرزة عمود، الغرزة اللي وراها بدخل. تمام. وبعد كده بجيب حباية لولي وبسحب الخيط وبطلع من الغرزة، بمرر حباية اللولي من قدام كده، وبعد كده بكمل الغرزة عادي خالص، بطلع من حلقتين في حلقتين. بعد كده الغرزة اللي وراها غرزة عمود عادي. الغرزة اللي بعدها بلف الخيط على الإبرة وبدخل، بجيب حباية لولي بالشكل ده، بسحب الخيط وبطلع، بمرر حباية اللولي من قدام، وبعد كده بطلع من حلقتين في حلقتين، بكمل الغرزة عادي. بلف الخيط على الإبرة وبروح على الغرزة اللي بعدها وبشتغل غرزة عمود، وهكذا بكرر الشغل بتاعي. هشتغلها معاكم كمان مرة. بلف الخيط وبدخل، ببدأ أجيب حباية لولي. تمام. بسحب الخيط بتاعي وبطلع بيه، وبعد كده بمرر حباية اللولي من قدام، بلف بطلع من حلقتين في حلقتين. بعد كده الغرزة اللي وراها غرزة عمود عادي زي ما انتوا شايفين كده. تمام. ببدأ أكرر الشغل بنفس الطريقة لنهاية الدور. أنا فضلت ماشية ومكملة بالشكل ده لحد لما وصلت لنهاية الدور. آخر حاجة هنا اشتغلتها غرزة عمود، والمفروض إن أنا متبقالي غرزة واحدة اللي هي قبل الثلاث سلاسل، وهبدأ أدخل فيها وهسحب خرزة. أنا هنا جبت خرز أهو، وهبدأ أسحب وبمرر الخرزة بتاعتي أو اللولي من قدام، وبكمل الغرزة بتاعتي، بطلع من حلقتين في حلقتين. بعد كده بروح عند السلسلة التالتة، بدخل فيها وبشتغل غرزة منزلقة. بنبدأ ننهي الدور بتاعنا بالشكل ده كده. تمام. هنبدأ الدور التاني. برتفع بثلاث سلاسل، بحسبهم أول عمود معايا، وببدأ كل غرزة بتقابلني بشتغل فيها غرزة عمود السطر كله. والسطر ده أنا مش بستخدم فيه خرز خالص، أنا بشتغله بغرزة العمود بالشكل ده. كل غرزة بتقابلني بشتغل فيها عمود، وبكمل بنفس الطريقة دي لحد لما بوصل لنهاية الدور. فضلت مكملة، وصلت لنهاية الدور، وهبدأ أقفل الدور بتاعي بمنزلقة في السلسلة التالتة. بعد كده هبدأ أرتفع بثلاث سلاسل، بحسبهم أول عمود، وبنفس الطريقة زي ما اشتغلت في السطر ده بنبدأ نشتغل بنفس الفكرة. بلف الخيط على الإبرة وبروح على غرزة العمود اللي بعدها، بدخل كده وبجيب حباية لولي. تمام. وببدأ أسحب الخيط وبطلع وبمرر حباية اللولي من قدام، وبعد كده بطلع من حلقتين في حلقتين، بروح على الغرزة اللي بعدها وبشتغل فيها غرزة عمود عادي. وبعد كده ببدأ أكرر، بلف الخيط وبروح على الغرزة اللي بعدها، بجيب لولي بالشكل ده، وببدأ أسحب الخيط وبطلع، وبعد كده بمرر اللولي من قدام وبطلع من حلقتين في حلقتين. الغرزة اللي وراها بشتغل بغرزة العمود عادي، وببدأ أكرر الشغل بتاعي بنفس الطريقة. بروح على الغرزة اللي بعدها، بلف الخيط على الإبرة وبدخل كده، وبعد كده بجيب لولي
تمام. وببدأ أسحب الخيط وبطلع بمرر حباية اللولي من قدام، وبطلع من حلقتين في حلقتين. بعد كده الغرزة اللي وراها غرزة عمود عادي، وبفضل ماشية بنفس الطريقة لحد نهاية الدور. برتفع بالأسطر، السطر اللي بعديه بيكون سطر سادة أعمدة عادية، السطر اللي بعديه بيبقى باللولي، وببدأ أكرر وبرتفع لحد لما بوصل للمقاس المطلوب. فضلت ماشية ومكملة وارتفعت بالأسطر زي ما انتوا شايفين، سطر بغرزة العمود وسطر باللولي بالشكل ده. تمام. وانا اخر حاجة اشتغلتها سطرين بغرزة العمود. تمام. هنبدأ نركب البطانة وبعد كده نركب الفريم خطوة بخطوة مع بعض. تمام. وقبل ما ابدأ في تركيب البطانة، انا من الداخل قصيت قطعة دائرية من البوري وغلفتها بقماش البطانة بالشكل ده علشان تكون قاعدة الشنطة متماسكة. وبعد كده انا هنا عملت بطانة الشنطة قطعة دائرية من تحت. تمام. وهنبدأ نركبها ونثبتها بطريقة الخياطة بالشكل ده كده. هستخدم الخيط والإبرة العاديين، وهبدأ في تركيب البطانة بطريقة الخياطة السحرية. فكل اللي أنا بعمله ببدأ كده اخد غرزة وبدخل في البطانة وبسحب الخيط، باخد غرزة في عمود الكروشيه، وبعد كده بدخل من داخل البطانة بالإبرة بالشكل ده وبسحب الخيط، باخد غرزة في عمود الكروشيه وبدخل بالإبرة من داخل البطانة وبسحب الخيط، بدخل في عمود الكروشيه وبرجع أدخل في البطانة نفسها، باخد غرزة، بمرر كده الإبرة من تحت البطانة وبسحب، وببدأ أكرر بنفس الطريقة. انتهينا من تركيب البطانة بالشكل ده كده، وآخر خطوة هنبدأ ان احنا نركب الفريم المعدن. هنبدأ نتني الشنطة بتاعتنا بالشكل ده، وهنبدأ من على الجوانب هنعلمها بماركر، وهنبدأ نفتح الفريم بتاعنا بحيث ان الفتحات تكون من تحت بالشكل ده كده. تمام. والماركر بيكون عند الجزء ده، الدايرة الصغيرة دي. تمام. وبنبدأ ان احنا نثبتها علشان خاطر واحنا بنخيط الشغل بتاعنا ما يتزحزحش. باخد غرزة كده وبدخل في الحلقة نفسها بثبتها بالشكل ده كده. تمام. ومن الجهة التانية برضو بنفس الطريقة، انا عندي فتحة اهي، باخد الماركر بدخل في الفتحة وبدخل كمان في الغرزة دي وبقفلها بالشكل ده كده. تمام. بعد ما ثبت الماركر بالشكل ده هنبدأ بخياطة الفريم في القطعة بتاعتنا بأسهل طريقة. كل اللي أنا بعمله، أنا عندي هنا في فتحات من تحت في الفريم، بدخل في الفتحة وفي الغرزة بتاعة الشنطة طريقة الخياطة العادية. أنا هستخدم خيط السنارة الشفاف ده، شكل الخيط خيط رفيع مش بيبان خالص. تمام. وببدأ أدخل غرزة جنب غرزة. كل اللي أنا بعمله إن أنا كل حتة بشتغلها ببدأ أدخل الغرز بتاعتي جوه الفريم بالشكل ده. تمام. وببدأ إن أنا أثبتها بطريقة الخياطة العادية. ببدأ أدخل كده في الفتحة في الشغل وفي الفتحة وبسحب الخيط، بدخل في الفتحة اللي جنبها، وطبعا اتأكد ان انا كمان بدخل في الشغل اللي جوه الفريم وبسحب بطريقة الخياطة العادية خالص، وببدأ أسحب الخيط، بدخل في الفتحة اللي جنبها زي ما انتوا شايفين وبسحب، والفتحة اللي وراها، وأتأكد ان الشغل بتاعي جوه الفريم بالشكل ده وبطريقة الخياطة العادية
بنبدأ نثبت، ودي أسهل طريقة. بدخل في الفتحة اللي جنبها، طبعا الغرز بتاعتي جوه الفريم نفسه، وبعد كده الفتحة اللي وراها واللي جنبها واللي بعدها. مفيش أسهل من كده. زي ما انتوا شايفين بتأكد طبعا الفريم بتاعي من جوه اللي هو قصدي الغرز بتاعتي جوه الفريم، وببدأ أخيط عادي خالص زي ما انتوا شايفين كده، غرزة بعد غرزة. احنا كده خلاص انتهينا من خياطة الفريم، وده الشكل النهائي للشغل بتاعنا. اتمنى الفيديو يكون عجبكم والشرح يكون سهل وواضح. لايك وشير للفيديو واشتراك بالقناة علشان يوصلكم كل الافكار الجديدة. ودلوقتي هتظهر قدامكم على الشاشة موديلات مختلفة لشغل الكروشيه مع الخرز بخطوات سهلة جدا. بشجعك تاخدي افكار تانية. بشكركم جدا جدا، والى اللقاء في فيديو جديد.